أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تسلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأعذه من عذاب القبر وأعذه من عذاب القبر وأعذه من وحشة القبر وأعذه من فتنة القبر وأعذه من عذاب النار وأعذه من عذاب النار. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة الفردوس. اللهم أدخله الجنة
جنة الفردوس. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له ولنا يا رب العالمين. اللهم عبدك وابن عبدك وابن أحمدك حافظ مشتاق احمد احتاج إلى رحمتك، احتاج إلى رحمتك، احتاج إلى رحمتك، وأنت غني عن عذابه، وأنت غني عن عذابه. إن كان محسنا فزد في حسناته، إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها إلى الإسلام، وأنت قبضت روحها، وأنت أعلم بسرها وعلانيتها، وأنت أعلم بسرها وعلانيتها. جئنا شفعاء، جئنا شفعاء فاغفر له، جئنا شفعاء فاغفر له. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.